بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الدرس ده يا جماعة إن شاء الله هيكون عبارة عن تاسك على الدرس اللي فات. يعني برضه هطلب منك حاجة، وكل اللي عايزه منك إنك توقف الفيديو وتعمل الحاجة اللي أنا طلبتها دي، وبعد كده تكمل الفيديو معايا علشان تشوف لو في أي حاجة غلط. طيب إيه هو التاسك اللي أنا هطلبه منك؟ عايزك تعمل كلاس يكون عبارة عن بنك أكاونت، يعني حساب بنكي، والحساب البنكي ده هياخد شوية بيانات اللي هي الاسم والمبلغ اللي موجود في الحساب ده. وعايزك تعمل ميثود مثلا اسمها ديبوزيت علشان مثلا تزود الفلوس دي. كل ده شيء عادي ومفيش فيه اي حاجه من اللي اتعلمناه في الدرس اللي فات اللي هو الكلاس فاريبل والكلاس ميثود. الحاجه بقى اللي انا عايزك تستخدمها بالكلاس فاريبل والكلاس ميثود هي انك تقول لي عدد الحسابات اللي اتعملت من خلال الكلاس ده، ويكون في داله بتديني العدد ده. يعني هتعمل كلاس فاريبل وكل مره بيتم انشاء كلاس تقوم مزود الرقم زي ما كنا بنعمل، ويكون في كلاس ميثود بترجع لنا الرقم ده لما نحتاجه. كده يعتبر الموضوع سهل جدا بالنسبة لك. يلا وقف الفيديو وجرب مع نفسك، وبعد كده ارجع تاني للفيديو علشان تشوف لو في اي حاجة عملتها غلط. واحب اقول لك عادي جدا لو معرفتش تعمل الموضوع ده، كل اللي عايزه منك انك تركز وتشوف هنعمله ازاي مع بعض، بس اهم حاجة تكون على الاقل فكرت مع نفسك. طيب تعال نشوف هنعمل الموضوع ازاي مع بعض. اول حاجة هكتب كلاس بالشكل ده، وبعد كده هديله الاسم اللي هو بنك اكاونت، وبعد كده هنديله هقول له ديف واعمل الانيشاليز بتاعنا اللي هو الكونستراكتور، وبعد كده هقول له سيلف، وبعد كده اكونت نيم اللي هو الاسم، وده هيكون جاي لنا من الباراميتر من هنا، وهكتب له هنا برضو اكونت نيم. وبعد كده تاني حاجه عايزينها اللي هو البالانس او الرصيد بتاعه، بعد كده ده يساوي الاكونت نيم، بعد كده سيلف دوت بالانس يساوي البالانس اللي جاي لنا برضو من الباراميتر. وبعد كده هنعمل ميثود هنسميها مثلا ديبوزيت لو احنا عايزين نحط فلوس في الحساب ده، وبعد كده هقول له اول حاجه سيلف، وبعد كده المبلغ اللي انا عايز احطه او اودعه في الحساب ده. بعد كده هقول له هنا بالانس بالشكل ده يساوي ايه، يساوي سيلف دوت بالانس برضو، بعد كده بلس المبلغ اللي انا عايز احطه. زي ما انت شايف احنا هنا عملنا الميثود بتاعتنا وعملنا الكلاس بتاعنا. تعالى بقى نستدعي الكلاس ده. هقول له هنا مثلا اكونت واحد بالشكل ده، وبعد كده هقول له بنك اكونت، وادي له الاسم اقول له مثلا محمد، ومحمد ده معاه دلوقتي 2000 بالشكل اللي انت شايفه ده. وبعد كده الاكونت ده هقول له هنا حط كمان 1000 زي ما انت شايف كده. وهاجي هنا قبل ما احط ال1000 هقول له برنت اكونت واحد دوت البالانس الرصيد اللي معانا، وبعد كده بعد ما حطينا ال1000 هقول له اكونت واحد دوت بالانس زي ما انت شايف. المفروض هنا يطبع لي 2000 وهنا يطبع لي 3، لان احنا اول ما عملنا الاكونت زي ما انت شايف كان موجود 2000 اهو، وبعد كده حطينا عليه 1000. تعال نشوف النتيجة. زي ما انت شايف قال لك 2000 وبعد كده قال لك 3. لحد كده الموضوع بسيط جدا، وما عملناش كلاس فاريبل ولا كلاس ميثود. كل اللي عملناه هو كلاس عادي جدا فيه حساب بنكي والرصيد بتاعه اللي هو 2000 والاسم اللي هو محمد. دلوقتي بقى تعالى ننشئ الكلاس فاريبل بتاعنا وهو عدد الحسابات اللي احنا انشأناها. فهقول له هنا بنك اكونت نمبر، وبعد كده هقول له صفر بالشكل ده. وكل ما تعمل كونستراكتور جديد او كل ما تعمل بنك اكونت جديد بالكلاس ده ساعتها هنزود البنك اكونت ده. اقول له هنا بنك اكونت دوت بنك اكونت وازوده بمقدار واحد، فهقول له برضو بنك اكونت دوت بنك اكونت بالشكل ده، وبعد كده بلس واحد. ولو عايزين نختصر ده كله هقول له هنا طبعا بلس يساوي بالشكل اللي انت شايفه ده، وبعد كده هحط واحد. فكده احنا عملنا الكلاس فاريبل بتاعتنا، ويجي الدور على الكلاس ميثود. هننزل تحت هنا واجي اقول له كلاس ميثود بالشكل اللي انت شايفه ده، وبعد كده اقول له احنا عايزين نعمل ايه بالظبط. انا عايز اقول له جيت مثلا، وبعد كده اقول له بنك اكونت نمبر، وهاجي هنا اقول له سيلف، ويرجع لي ايه، يرجع لي سيلف دوت بنك اكونت نمبر زي ما انت شايف بالشكل ده. فدي هي هترجع لك الرقم اللي معاك ده. فكل ما تعمل بنك اكونت هيزيد الزيرو ده الواحد، وبعد كده الاتنين، وبعد كده التلاتة، على حسب الاكونتات اللي انت هتعملها. وفي النهاية انا برجع تلاتة دي هنا زي ما انت شايف بالشكل ده. نرجع دي تاني لصفر، وبعد كده نجرب الكود بتاعنا تاني. طبعا مش هتلاقي فيه اي اختلاف زي ما انت شايف 2000 و 3000. دلوقتي بقى هقول له برنت واقول له بنك اكونت دوت جيت بنك اكونت نمبر اللي هي الميثود بتاعتنا اللي موجودة دي. وتعالى نشوف دلوقتي النتيجة. زي ما انت شايف قالك واحد. ليه قالك واحد؟ لان زي ما انت شايف احنا عملنا البنك اكونت مرة واحدة بالشكل ده اهو. طيب لو قلنا له اكونت 2 زي ما انت شايف بالشكل ده، وهقول له هنا احمد، وبعد كده هقول له
1000 اهو زي ما انت شايف كده، وتعالى نشوف النتيجة. زي ما انت شايف قالك 2، لان احنا عملناها دلوقتي مرة كمان. وبكده يا جماعة يكون الدرس ده خلص. اشوفكم ان شاء الله في درس جديد، والسلام عليكم.